وتغتر بحكيها وبمياعتها، بس غسل وجهها تشوف غير اشياء وتقول العن اليوم الروح حبتها. بس غسل وجهها تشوف غير اشياء وتقول العن اليوم الروح حبتها. تجي تصارح الجقمه، تقول احبك حيل، تقول لك جاي ادرس، هاي حجتها، او تقول لك ناسيه وما مفكرة بالموضوع، او تظل تحتار تعرف شنو هي قصتها. تقول لك ناسيه وما مفكرة بالموضوع، او تظل تحتار تعرف شنو هي قصتها. خشمها قلاب كنه يخوف الما يخاف، وتهجج بلد وتسحب هوا الدنيا بهاي شمتها. يا جقمات، يا جقمات، لا تفيكن على الطلاب وحدك انت تطلع بينا حرقتها. يا جقمات، لا تفيكن على الطلاب وحدك تطلع بينا حرقتها. تدايع، روح صارح، هي تصفى وياك، واذا باعت ثقل وبنوب سدتها، البسها لبس وشوف النتيجة شلون تجيك مدنقره تنزل كرامتها. تجيك مدنقره تنزل كرامتها. والحلوات لا يختلف نتعس حيل، تجي تصارح تعذبك وانت تانيها، او تجي للنادي تطلع للقصور وياك وفلوسك تذبهن كلهن عليها. قص شاورما، تاكل قوطي وتشريب، واطلع للنخيل هناك غديها. قص شاورما، تاكل قوزي لو تشريب، واطلع للنخيل هناك غديها، وقضيهن هدايا ب10 وب20، وبس فلوس ذبوه هيك قضيها، وجيبك يبدي يفرغ بعد فد اسبوع وتظل بس الفلافل عايش عليها. جيبك يبدي يفرغ بعد فد اسبوع وتظل بس الفلافل عايش عليها. تقعدك على الحديدة وما تفكر بيك، وكرس عندك ما تخليك، يقول لك مثل اخويا، وانت حيل تضوج او تحير بهالجواب او تنصدم بيها، وتظل بالليل ضايج تسمع ام كلثوم بعد عنك حياتي وكل اغانيها. تظل بالليل ضايج تسمع ام كلثوم بعد عنك حياتي او كل اغانيها. اول بوري هذا تفوق ابد لا تضوج، صار عبرها معود بس تمشيها. راح تصارح النوب وتشوف شلون يطلع عنهم خواتك وانت كل بيها. شنو مية خواتي؟ رايد افهم زين ابويا شنو ذنبه وش عليها؟ شنو مية خواتي؟ رايد افهم زين ابويا شنو ذنبه وامي ش عليها؟ ما خلف ابويا بهالعدد، والله لو 10 يتزوج ما يسوي. ما خلف ابويا بهالعدد، والله لو 10 يتزوج ما يسويها. حديقة ونعم والله، يلا صيروا وياي وفلتحيا الحدايق اني اطش بيها.